السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم يا طيبين؟ وياكم اخوكم نور من قناة Clash with نور. واليوم بهذا الفيديو يا شباب جبت لكم Clash of Clans النسخة المهكرة الجديدة، ال Eagle Artillery وال Town Hall 11 والجند الجديد وكل شيء جديد، وكلها تشتغل وشغالة 100%، ما تطلب تحديث ولا شيء. خليكم ويانا. طيب يا شباب، طبعا مثل ما تعرفون اغلب متابعين قناتي يعرفون ان انا قبل فترة نزلت فيديو عن النسخة المهكرة، لكن ذيك النسخة المهكرة صارت بها اخطاء وصارت بها هواي مشاكل، وبالاخير انسدت، واللي يحملها يطلع له لازم يحدث وما اعرف ايش وخابط. فتعرفون يا شباب انا دائما وياكم اول باول واجيب لكم كل اللي يفيدكم واللي تردونه، وهواي منكم يريد نسخة المهكرة، فأنا قلت لازم اسوي لهم فيديو ثاني وانطيهم خبر انه اني بعد بحث طويل وبعد شغل طويل لقيت لهم هذه النسخة المهكرة. طبعا ميزات هذه النسخة المهكرة ايضا Town Hall 11، وايضا بيها الجندي الجديد وبيها ال Eagle Artillery، والميزة الحلوة اللي تفرق بيها عن ذيك انه بيها الهجوم الاونلاين. فمثل ما تلاحظون شباب النسخة هذه سريعة جدا وبسرعة، يعني مثل ما لاحظتوا تطلع لكم خصوم، وايضا مثل ما قلت بيها الهجوم الاونلاين وبيها الجند الجديد مثل ما تلاحظون، ونسخة جدا جدا حلوة وخفيفة ما تحتاج ابدا نت قوي. راح اخلي لكم روابط التحميل بال description، راح اخلي لكم رابط اول للتحميل، واذا ما صار تقدرون تحملونها من الرابط الثاني. بالنسبة للتحميل هواية ناس قبل بذاك الفيديو قالوا انه انت كذاب ما مخلي رابط تحميل وهذا رابط كله اعلانات. يا شباب الخلل والله من يمكم مو من يمي، ودليل على هذا الشيء راح اسوي لكم هسه فيديو بعد هذا راح يوضح لكم شلون تقدر تحملها بسهولة من الرابط اللي راح اخليه. فمثل ما لاحظتوا يا شباب هذه النسخة المهكرة اللي ردتوها مني، واتمنى ان تسوون like و comment تكتب لي حلو، ومن تحملها ايضا اكتب شكرا او اي شيء لان تعليقكم يشجعني. فالان يا شباب خلونا ننتقل واعلمكم شلون راح تحملونها من الروابط. طيب يا شباب بعد ما تضغطون على الرابط اللي راح اخلي لكم اياه بالوصف مباشرة راح تطلع لكم هذه الاختيارات، رأسا تختار Google Chrome ومباشرة راح ينقلك الصفحة اعلانات. وهنا أنا اعتقد اغلب الاخطاء اللي صارت عندكم قبل ان الشباب يدخلون هنا ما يلقون النسخة، فرأسا عباله اكو شيء غلط. لا حبيبي، لازم اول ما تدخل هنا تباوع على الزاوية الفوق، تنتظر 5 ثواني مثل ما شفتوا، بعدين تدوس skip this ad، وبعدين راسا تلقائيا راح يطلع لكم هيك فد صفحة معينة او شيء، راسا ترجع بال back بال home ال back راح يحولك شوف على هاي الصفحة اللي هي AdFly. اغلب الناس يعرفون AdFly. راسا راح تطلع لك تخطي الاعلانات مرة ثانية، وايضا راح تطلع لك هيك صفحة راح يقول لك اختار مرة ثانية Google Chrome، تختار مجرد انك تضغط عليه راح يوديك لل MediaFire، وهيك بكل سهولة راح يطلع لك التحميل. مجرد ان تدوس على download راح تبدي تحمل عندك النسخة المهكرة مثل ما تشوفون 58 ميجا بايت. طيب يا شباب اعتقد ان الفكرة وصلت لكم وكل شيء سهل الان، وحتى اذا صار عندكم خلل راح اخلي لكم رابط ثاني اسهل تقدر تحمل منه، بس انت اعتمد على الرابط الاول لان هو يعني خالي من الاخطاء، فاذا صار اي خطأ فهو من يمك. ومثل ما تلاحظون النسخة شغالة، واتمنى انه تسوي subscribe لان انا عن قريب ان شاء الله جبت لكم النسخة المهكرة مال Clash Royale، عن قريب انزلها لك. اذا ما كنت مشترك اشترك بالقناة حتى يجيك اشعارات باخر الفيديوهات اللي انزلها، وايضا اكتبوا لي comment حلو ودوسوا like لان صدق تعبت يا لقيت لكم هذه النسخة، ودائما انا اول باول انزل لكم النسخ اللي تردونها والاشياء اللي تطلبونها مني، وانتظرونا بالدوري عن قريب جدا دا نشتغل بيه وراح انزل لكم اياه بعد كم يوم. كان وياكم اخوكم نور من قناة Clash with نوري. Peace out.